bro حبيبي، كيفك؟ تمام. ايه ليك انا بال movies عم بحضر horror movies. طيب انا قبل شي ساعة، قبل شي ساعة، ساعة، ساعة ونص. ايه طيب ماشي. مازال ولا هلكتيني. Ça va. يي ولو demoiselle انه لا لا لا، لازم تشيل اكثر من هيك، انت اكبر من انك تشيل 50 كيلو، بدك تضرب 200 كيلو. عادي يا شيرين، كلهم افيات. هلا كان عم يرش لها مي مصلاية يا حبيبي. خلص شو بدي كفي الفرق. صح؟ بتكون باسمك الصالة يا حبيبي. J'ai peur, j'ai peur. اتركي لي ايدي. بقول لك ايه، هلا بخلص وبرجع بجي. انا كمان مسيو، شو رايك بالفيلم؟ ولا le film très cool يعني au début كان في شوية عجقة هيك، شوية ضجة وكثير هيدا، بس انه فجأة العالم هيك se sont tus، سكتوا، c'était cool يعني. بنصحوا للعالم، بنصحكم تحضروه هيك grand écran وهيك، سلبي معلوم.